السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ انا معاكم ايمان من قناة ستات واعية. لو اول مرة بتشوفيني يا ريت تعملي سبسكرايب للقناة وتفعلي الجرس وتعملي مشاركة للفيديو وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. النهارده جايه لكم بوصفة حلوة قوي لمزيل العرق. هنحتاج مكونات كلها بسيطة وموجودة برضو. دي بودرة جونسون، ماء ورد، زيت ورد، ودوت زيت جونسون للأطفال، وشابة معطرة. احنا كده هنحط الأول المكونات. الشابة طبعا مع البودرة حلوة جدا، مرطبة، وفي نفس الوقت الشابة بتمنع العرق ومفيهاش مواد كيماوية ولا أي حاجة، كل دي حاجات طبيعية. احنا هنا هنحط معلقة بودرة، بس هي كده بالتقريب كده اهي، بالتقريب دي كده، عشان هي بس ايه. حط حبة كمان. دي بودرة هنحط عليها معلقة من الشابة من عند العطار، شابة معطرة اهو. كمان حبة شابة اهو، عشان الشابة اصلا بتمنع العرق. نقلبهم. هنحط مية الورد طبعا، دي المية طبيعية برضو مفيدة، يعني بتحطيها على البشرة فمش مش هتضر مع وهتدي ريحة حلوة. يعني ممكن الشابة لوحدها والبودرة لوحدهم يعني هما ممتازين للعرق. انتي بقى بتكملي بمية الورد وزيت الورد وزيت جونسون عشان الترطيب. وتحطي تقريبا اهو كده. احنا هنعمله ملمس كريمي، هنحط سنة سنة عشان ايه من. ولو حصل يعني وزادت منك عادي، انتي بتظبطيه بالبودر والشب. بتلفي كده. بس العلبة علشان العلبة صغيرة، المفروض ان انا كنت اعمل في حاجة اكبر من كده وبعدين انقلها، بس علشان برضو ما يهدرش مني. مم. فقلت ايه، انا اعمله كله مرة مع بعضه. مم. كده. يا ريت اللي يجرب الوصفات يقول رأيه، ولو محتاجة حاجة تتحط زيادة، حاجة تبقى ناقصة، يا ريت برضو ايه اللي بيعرف معلومة. يعني انا لما عرفت معلومة قبل كده عن الكريم اللي هو بتاع الجونسون مع بودرة الجونسون مع مية الورد، ما بخلتش. يعني اللي بيعرف حاجة معلومة ما نبخلش على بعض، كلها مفيدة وكلنا بنفيد بعض وكلها حاجات طبيعية وكلها من البيت، ما فيهاش اي مواد كيماوية. نفضل نقلب كده. ننزل اهو. هي كده تعتبر خلاص. الوصفة دي برضو هتديكي ترطيب وتفتيح للأماكن اللي هي
الدكنة، عشان في ناس بيجيلها حساسية من مزيل العرق من السبراي. كده تعتبر خلاص كده المكونات كلها اندمجت مع بعضيها اهي. كلها يا جماعه الوصفات اللي انا بجيبها دي كلها وصفات متجربه. بس كده بتستخدميها بقى على طول وانتي خارجه وانتي قاعده في البيت بعد الحمام. وصفه سهله وبسيطه وما فيهاش اي، مش مكلفه خالص. يعني الاسعار كلها يعني كل حاجه تجيبي مثلا ديت ب5 جنيه من عند العطار. زيت جونسون من الاجزخانه برضو مش غالي. زيت الورد من عند العطار. الشابه المطحونه دي جيبيها وجربيها يا ريت. لو عجبتك الوصفه ما تنسيش تعملي لي اشتراك للقناه ولايك للفيديو وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. شكرا.